السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا ملاح. اليوم وانا مريح نكبس للصامداكس، هذا نكبس نكبس نكبس، تفكرت بلي لازم عليا ندير فيديو. هذيك هي، الواحد طاح زقود راهم وراحو كاع قرانطيطه. بالله غالب ما كاش على واش تحكي، راكم تعرفوا هذا الوقت شتا والبرد، الناس كامل تتخبى في دارها، شريكي واحد البرد برا. تما هيدا حاب يقول بلي ما نديروش فيديو ولا كيفاه؟ ما نديروش فيديو خوتي، تهلاو في رواحكم. لا لا نقصر فكاهة، لازم نديرو فيديو، لازم. هادي ما كاش كيفاش. دوك نروح للبلاصه اللي موافق نسبيري منها ونجي دقيقة. 3 days later. خوتي الفيديو تاع اليوم على الزاكو تاع التيك توك. واحد رقيقه شرعا IVD، هذا ما كان. اسمح لي الشيخ زاكو. خوتي هذا زاكو انسان طايح لهم امام في التيك توك، يهضر في صوالح تاع الدين، هذا لا يجوز، هذا حرام، هذا لا يمكن. يا كل حال عنده بزاف من اللي تنشهر وشنو راه عاود ولا بقوة هاد اليامات، ولا يطلع في les lives مع الناس ويفتي لهم يفتي لهم يفتي لهم يفتي لهم، يقعد غير يفتي live complet هو يفتي. والمشكل les sujets اللي يهضر عليهم اغلبيتهم غير عنسه، غير عنسه، السيد هادي موت عنسه، جيك شال فريد حب انسان موت عنسه، ويهضر بطريقة اللي تخليك توسوس له، تقول هادو شاو يهضر السي محمد. السيد مخو خامد شريك، يهضر ما كاش كيفاش نقولها، عشان انا مخلطين خوتي ما كاش كيفاش، بصح نعطيك exemple بالك تفهمني، ان شاء الله راح نشر لك برك افهم. ما هذا الامر يهمني بطريقة شخصية. تسمى انا مرتي اللي نتزوج بها كانت دير sport في ال lycée عند الشيخ تاعها وتهبط وتطلع. زاكو هذا وحب يتزوج كأي كهل جزائري هدايا، mais وشنو عنده شروط قبل ما يتزوج. نعم عنده شروط، حنا نعرفوا المراة هي اللي تشرط، بصح في هذه الحالة عندنا زاكو هو اللي يشرط. اول شرط يقول لك باللي لازم نتزوج مراة باتم معنى الكلمة، باينة ماشي يتزوج بوحده كيما صامداكس خوتي. ثانيا لازم تكون jamais شافت راجل واحد اخر في حياتها à part باباها، jamais هضرت، jamais كلات، jamais رقدت، jamais ناضت، jamais قصرت، jamais شافت تلفزيون، jamais تنفست، ما عندهاش تليفون، ما عندهاش فيسبوك، ما عندهاش تلفزيون، ما عندهاش تويتر، ما عندهاش انستا الى اخره. بكل اختصار هذا زاكو حاب يدي وحدك شغل سيلوفاني، حسبها ايفون ماشي امراة. الايفون وقليل وين تلقى حبه نقية، اليوم يدوروا في السوق كاع rénové. واقيلا صح خصني ايفون خوتي، اني نضل نهضر عليه بزاف على بالك، شحال هذا وين روماركيتها، خصني ايفون سيلوفاني كيما يحب زاكو. زاكو هذا من الاخر حاب يتزوج بايفون ماشي بمراه، من الاخر بلا ما نعييك بلا ما تعييني، هذه هي الخلاصة. واش jamais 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 هذه هي تما ملي زادت وهي مريحه في القطن تسنى في زاكو يجي عندها، هذا واش نفهم. bon دوك تبداو تقولوا لي بلي راك تيكزاجيري شوية وما قالش هكذا وانت بكاك تزيد عليها على جال الفيديو ونعرفوك بلي انت مواريكي، والله غير قال اكثر من هكذا، بصح قلت لكم مانيش حاب نقول لكم ما خاطش رانا مخلطين، انا en famille خوتي. وهاوليك شوية من واش كنت نهضر. ارواح نزوج لك بنتي ليا الشرف، ولكن لازم يكونوا فيها هاد الشروط. الشرط الاول 3 days later. هذا ما كان يكونوا اسره محافظة، اسره محتشمه، الناس فيهم الحياء، والطفله هي وشنو à part حياء، وتكون bien sûr تكون راك تسمع باش ما تقولش تزايكو راهو يزيد عليها، راكم تسمعوا بعينيكم ياك. والله ما فهمت خمامو هذاك، شحال داير في بالو باللي غير هو اللي وحب يتزوج في الجزائر ونسى كاع يجرو موراه، هو داير لهم ليستا تاع شروط. هذا ليستا تي تقراي في la fac، ما درناش dommage، allez suivant، تي تنفسي، ولا لا تي فاجره، كيفاش هادي تنفسي؟ دوك المشكل ماشي اذا راه حاب يتزوج بايفون ولا بمراه، ربي سهل عليه يديها ولا ما يديهاش كيف كيف. المشكل هي انه في الهضرة تاعو كي يهضر دائما يسي كوفريا بعفسه تاع الدين، زعما طايح باللي انسان قاري شريعة ومن اهل العلم ومطبق الدين 100% بهذيك المكتبة لا موراه، زعما يقول لك ما نديش مرة خرجت برا لانه شافوها الرجال وانا ما نحبش وحده شافوها، على خاطر في الشريعة حرام ومنا ومنا. هي صح في الشريعة يقول لك باللي المراة ما لازمش تدور وين كاين الرجال، بصح ما قالكش ما لازمش تخرج برا، هذه هو قالها، هو كرياها في راسو جا هدرها في ال live. ما باليش كيفاش نقولها لكم، بصح هذا زاكو دائما يبان لي يهضر على المراة على اساس انها طرف اللحم، راهو يشوفها طرف اللحم ما لازم حتى واحد يشوفها sinon تولي في الحرام وكذا وكذا، وانا ما نقدرش نهضر خاطر انا مخلطين. زاكو المنحرف عندك تخمامك خامج خويا زاكو. ومن هنا نخرجوا فرضية تقول انه زاكو شخص مكبوت متنكر على هيئة انسان صالح في الدين، كاشيلو وباتو لهيه. زاكو تاني كما قلت لكم يدير les lives، و les lives اللي يديرهم عبارة عن ما على باليش عبارة على واش، غادي يطلعوا عباد، هذا يطلع مع الصامدكس ويقعدوا يفتيو، هذا ما تشوفوا بيه يحرج بالصامدكس، صامدكس يطيح له، ما زاكو يعاود يهبطو، ما شوية هذا يعاود يطلع صامدكس يقولوا خلاص محلي ما كان والو، ما تانيك شوية هذا يزيد يتلبو فوبيا، يزيد يطيح له، ما تانيك يهبطو، شريكي خلوطه وصاي. ومن داك يطلع معاه هنسا في les lives باش يتناقشوا منك الامور. كيما هنايا في هذا ال live انا نشوفوا الطفلة معاه. كبرت سمعتك يرحم بابك، مانيش حابة نشوفها. صار تشوف يعني تاع وجهك يا الدبلوم تاعك تاع ماستر. واش الدبلوم تاعك؟ خرج من الدبلوم عنده master deux في الشريعة ورانا نستفادوا منه. اذا نط ورحت جبت الدبلوم تاعي تسمى انا انسان ما عندي شخصية كاع، من انسان كيما المحيط. والله ما عندك ديبلوم، باينة ما عندوش ديبلوم. واش راك تسنى يا خو؟ راك تسنى واحد يدير لي live في تيك توك عنده diplôme master في الشريعة، راك تقاعد بيا les lives ويفتي عنده ماستر في الشريعة صح، وين كاين الثلج البرد، ماشي في تيك توك. هذا اذا عنده شهادة ميلاد راهو شيكور شوية لهيه. السيد باين بلي فارغ شغال، ما عنده والو في حياته، راهو يبان وقت الجوابنا، يجي يفتح لك live كل يوم واحد 3 سوايع 4 سوايع، يريح يقصر يحرش شوية فتاوى شوية هذا شوية صامدك شوية فوبيا ويجي رايح. وجاي تقول لي عنده ماستر في الشريعة، هو عنده master deux في الشريعة، راهو يمدنا في الخبرة تاعو، بدنا هنا ونسمعوه. الشيات هادي راهي تشيت لي شريكي، نحب نخرج منا قبطان. شكون اللي راح défendi على زاكو؟ يرحم باباكم فهموني يا l'équipe، هذا انسان défendi عليه. اما علاش انا ام وسط عرفت، ام وسط عرفت كامل. خلوا الماحيه. انا حبست سكتك، سكتي العقرب. انا مانيش حاكره صح. حيت فوبيا زائد 1 في المراقبة المستمرة الزون. خاطر كاين عباد الله مليح لهم هذا كيما دار لهم فوبيا، لازم لهم الذل، لازم لهم المخبط باش يترباو. يا شيخ والله غير دوك بعثوا لي واحد les vocaux، ما امنتش باللي انت، انا قلت الذكاء الاصطناعي. وشنو هما؟ تتكلم مع واحد الفتاة مع على امها، تقول لها امك ومنا وبطاطيط وجيبيها لي. بعد قلت لهم هذا محال يكون الشيخ، هذا بالك ماشي الشيخ، هذا بالك الشيخ كان ولا كان الشيخ في حاله غير. وقيلا يدوروا les vocaux عيانين عليك يا الشيخ. هذا هو. اصبر تشوف. قولها تنسى بابك، أنا هنا نتهلا فيها officiel، يمك مليار j'adore، وعلى بالي بلي موالفه تخدع بابك، تما ما كاش كاع اشكال، راني هنا. اسمعي مني sérieux، خلينا من الهضرة تاعك انت تاع دراري، شوفي لي مع يمك. شفتوا الحقيقة؟ شفتوا لي في ال live زعما يطيح لكم شيخ ومنه وفتاوى وفي ال privé. بالكو خوتي، الشيخ عنده محتوى، احسن صانع محتوى محترم بعدي انا، يجي انستينا محتوى. sinon ماذا بيا نحقق حلم كل فتاة جزائرية انه تعيش هذيك اللحظة تاع تكون مرت زاكو. هذا هو المحتوى تاع الشيخ. ما فهمتش انا دوك اللي يطلع live تيك توك يجي يقول لك انا عندي المحتوى، انا هو المحتوى. واش المحتوى؟ المحتوى تاعك حاب تزوج ولا كي راك تهبط صامدكس من les lives؟ ما فهمتش انا كلمة المحتوى هذه ولا تشغل اي واحد يقولها، وليت حومتك تروح تهبط لي يقول لك انا عندي المحتوى اخو، اني ن partager عندي المحتوى. عندك الحوا نحي واش ديرت في حياتك؟ نقول لك شنو ندير؟ تفضل. ممثل وصانع محتوى ومخرج. ممثل ما عندكش تهضر، ممثل ممثل حاجة حقيرة جدا. هاك فتوى جديدة، قال لك الممثل حاجة حقيرة في المجتمع. انت ممثل، انت عرة المجتمع انتايا، وفي نفس الوقت هو يهضر مع مدام في ال live راهم يتناقشوا، طايح لي امام. الكلام تاعو يبان بلي عنده ديبلوم غير. لو كان زعما جا امام تاع الصح نقولوا بالك هو يدير عفسه مليحة، بصح السيد هو يحرش ما هو يدير والو. سي محمد لو كنت تروح تفرج لي انت ال live تاع هذا، والله ما على بالي اذا انا شباب ولا الحفاف يعرف يحفف، ما فهمناش فؤاد. وجاي تقول لي فتوى من نالبواد عباك، اقسم بالله يا سي زاكو نوجه لك message، كون جيت انت صح قاري شريعة كيما راك تهضر في les lives ونابغه وفقيه وكاع واش كاين، كون ما راكش مريح كل يوم دير les lives وطلع لي صوت تهضر معاهم. وحنا على بالنا بلي الراجل ما يجوش يهضر مع المراة كيما راك تقول انت في الشريعة هكذا، وزيد يجوزوك تحريشه والناس كامل تضحك عليك وراك مسمي روحك امام. انا امي لهنا دوكا، انا امي حتى اللي بريد فامي شيخ ولا شيخ ولا ما على باليش وشنو. كون صح انت امام كيما راك تقزل تقلز، كون راك حاكم كش جامع ولا زاوية تقري في القران ماشي في ال live. يا سيدي نقولوا باللي حنا كاع جاهلين وانت حاب دير les lives وتفيدنا في التيك توك، soi-disant انت فقيه في الدين. déjà وشنو soi-disant المهبول يعني سينمد اعداء البنادم كيما هذا ضارب لي تريكو تاع الخضراء طايح لي شيخ زاكو اللي خمم زاكو. مليحة مليحة مادام لقيت كباش يتبعوك كمل فيها هايدا، ويا ربي تجي عندي تقول لي اسأت الي في الفيديو ارجو منك حذفه، تما تشوف الشيخ تاع الصح. ولا غير كنت نخطب وحده orthophoniste ومن بعد عرفت باللي رقيقه، ووحده رقيقه الفقهاء يقول لك شغل ما تخطبهاش. دي روحني.